أنا شاعر عندي كرامة وإحساس، وراس الرجل ما ينحني غير لله. الشعر مكتوب وزن وقاف وساس، ما هو ثرثرة عند لابسين اللثامة. أنت كلامك فش وأنا مرفوع عن راس، وأنت تحسب ردي ضعف ومذلة. هذه نهاية كل مبنى بلا أساس، لو يرتفع بنيه بينهد كله. واختامها صلوا على النبي طيب الساس، محمد نبينا قدوة عبيده. يا سلام بعض البشر ودك حدود المعرفة معهم سلام. على حسب ما مرني ومن تجارب الأولين، وجهة نظر ويجوز فيها الاتفاق والانقسام. اترك مسافة كافية بينك وبين الآخرين. بعض البشر ودك حدود المعرفة معهم سلام، واصمت ولا تحرص على كثر الكلام، الصمت زين اللي سكوته ساتره يمكن يعاوريها الكلام. وإذا تكلمت احذر تكون أطول المتكلمين، السالفة لا طولت يضعف معاها الاهتمام. وامزح ومازح باللسان خير من مزح اليدين، مزح الرجال العاقلة على حدود الاحترام. واضحك ولا تضحك برافع الصوت، رافع الصوت شيء من الآداب والذوق عند الضحك ضيحكم بابتسام. واكرم وبيبان الكرم واجد ولا يحتاج دين، ترى الرجال كرامها ما هو في كثر الطعام. واحلم ولا تعجل ولا تغضب ولا تشري بدين، شاور ولا ورايك معاك لا شرط عداك الملام. وإذا شريت بدين لا تبطي على المتجملين، كل حلاله غاليين عنده لا وينه ما يسام. لا جاك ما ديونك معاه بعض الوفا وبعضه لحين، فاستد باللي جاك وش دراك لله الدوام. ترى التغافل فيه لذة وانشد المتغافلين، أجلتك المحتوج أطلقها مع سرب الحمام. لجاتك المتوجع أطلقها مع سرب الحمام. وارضى لي يا جاك الرضا لو العذر ما هو سمين، ترى التسامح ميزته والسادة رفيعين المقام. وصادق إذا صادقت ما جربت ما صادقت لين، ما يطول بك السهر ولا يطيب المنام. واصدق مع نفسك وتلقى نفسك من الصادقين، النفس خيل ابليس لا تعطيه نفسك واللجام. إن يا نصاح تنصح خافا ولا تفضحه فالحاضرين، ترى الرجال يقودها لين الحكي قود الخطم. ولا التواضع في حضور العالم المتكبرين. تعامل بنفس الطريقة معهم ونفس النظام، واخلاقك وتواضعك عامل بها والمتواضعين. نصف الآداب مجاملة جامل ولا تجامل لئام، وإذا تسولف عن طموحاتك مع المتفرغين كأنك تسولف للنصارى في الحلال وفي الحرام. والعمر ما هو فرصة وحده ولا هو بفرصتين، ما كل ما واطلع شمس لك فرصة وخطوة للأمام. هذا ولا زلنا تعلمنا الليالي والسنين، والعلم خير من الجهل.